اهلا بكم، معاكم صابر الغربي كالعادة، صابر الغربي والراي متاعي الشخصي وراي الخاص، ونحكيو على الوضع تو بصفة عامة بعد الثورة. قداش عندنا من سنة بعد الثورة؟ عندنا 13 سنة داخلين بعد الثورة ومازلنا داخلين في حيط، شيء مع سعيد وشيء ضد قيس سعيد وشيء درا شنو، ما فهمتش علاش. شوف قيس سعيد، انا ساعة ما ننتمي لحتى حزب، انا الحزب متاعي القصبة والبحر، هذاك الحزب متاعي، ما ننتمي لحتى حد، ومن قبل وعمري ما ننتمي لحتى حزب، لكن نمشي للراي الصحيح. انا الحزب متاعي اللي يوكلني الماء، شربني الماء ويوكلني الخبز ويعطيني حقي وقدري وقيمتي، هذاك هو الحزب اللي نمشيو معاه، ويبدا باهي مع الشعب واموره واضحة الحمد لله ويخاف ربي، هذاك هو الحزب نتاعنا. نحن تونس، احنا التوانسة كلنا عايش. نحكيو عباد القيس سعيد dégage dégage dégage، شكون تحب تحط انت dégage؟ تي شكون تحب تحط انت بعد قيس سعيد جاي؟ شكون تحب تحط dégage؟ انت من الثورة، وقت اللي جات الثورة بصفة عامة قداش من رئيس شد؟ فماشي حاجة، فما حتى شيء، راه شيخين العباد، راهي العباد تاكل وتشرب ودرا شنو و fruits de mer وتغلمس وتلحف ما شاء الله، والشيء نشوف فيه بعيني انا مش حاجة معناها نحكي، راني على حكم خدمتي وكل شيء، شيء نشوف فيه بعيني، نتفرج خويا تبارك الله في التواول والماكله والتمخميخ والشيخات وكذا، والشعب يفغم، الشعب ما يتشر وخلف. يا ولدي اسمعني، ما تحبوش قيس سعيد، قيس سعيد طلع عذر ولد الشعب، ولد حومة عربي وتربى زوالي وانسان يخاف ربي، حب يعني كي شد هو رئيس دولة حب يصلح البلاد لا أكثر لا أقل. يا أخي علاش تقولوا له dégage انتوما؟ علاش تقولوا له dégage؟ شنو اللي فيها dégage؟ يا أخي شكون تحبوا تحطوا انتوما؟ يا أخي الزحي ما فماش رئيس رضيتوا عليه، والرئيس اللي جاء معناه إنسان جاء رئيس حقاني، حب الحق، يخاف ربي، راجل طيب، هو طيب في حد ذاته، هو طيب، إنسان يخاف ربي، تردوا فيه مسرحيات ويعمل في مسرحيات ويعمل في camouflage ويعمل درا شنو عليه. يا خويا الراجل يخدم على روحه وربي يعونه، احنا نحبوه، احنا الشعب والله اقسم بالله ناكلوا الحجر نحبوه. قيس سعيد راجل طيب، انسان محلاه، الله يرحم والديه، طيب باهي، يحب شعبه، يحب الناس، ما يمثلش، مش قاعد يترهدن، مش يعمل في حد شيء، انسان يحب العباد، يحب الناس، يموت على انسان، يموت على العباد. وثاني حاجة، ما هو ربي ايش قال في القران؟ ما قال اولي الامر نتاعنا نحن، مسؤول الوحيد اللي يتحاسب قدام ربي هو الرئيس الساعة على شعبه، كان واحد يبات جيعان ولا يعلم به كان ربي، هو قاعد يدك العباد في الحبس، يدك عليه علاش؟ يا اخي ظالمهم، ما تشوفوا كل شيء ناقص في البلاد، الدجاج طلع، اللحم طلع، السكر ما فماش، الزيت ما فماش، غيره ما فماش، ال pharmacie نقص في الدويات، فما حتى شيء، وشيء عمال يغلى يغلى يغلى، وناس قاعدة تخبي، تي سكر يخبيو فيه يا رسول الله في فيرما في واحدة نتاع قرط، ومغطيه ب bâche ومغطيه بالتبن، تي حرام عليه قدام ربي، تي اللي يعمل هكا حرام عليه، تي عليه، تي شنو رابح انت؟ تو يدكك في الحبس من بعد، ومن بعد تولي تبكي وتقول لا، ويخرجوا العباد يقول خرجونا ناسنا من الحبس، ويعملوا وقفه احتجاجية، خرجوهم من الحبس، خرجوا كي خرجوا من الحبس ما حتى يتحاسب اخوي، يحاسب العباد عنده، يولي قال لك الساكت على الحق شيطان اخرس. الحاجة الاخرى خوي، البلاد هي داخله في حيط بالحق، داخله في حيط. نشوفوا l'économie نتاع البلاد، الاقتصاد، انت كي تشوف قداش عندنا في الوظيفة من العمومية من مدير عام، مدير عام تعرف قداش يضرب؟ يضرب في 18 بونو، 18 بونو، والبونو ب 47 دينار، 18 بونو شو يطلع؟ يطلعوا 900 واش في الشهر، 900 دينار واش في الشهر، قداش من مدير عام، و essence، l'essence اللي نحكيو عليه، والسيارة الادارية تكسير الكرهبه تخلصها الادارة، تفلك في حيط يا ولدي، تهزوا عليها، تهزوا ما يهزوا ويفلق، وماهيش مش رزقه، رزق ال public c'est normal، ماهيش رزقه عليه. انا عشت في les pays scandinaves وعشت في l'Europe وعشت في دول العربية، وريت ما فما كان في تونس الريق هذايا، كان في تونس يا خويا عنده سيارة ادارية يخدم عليها في الادارة، يحطها ويروح وياخذ كي العباد، ياخذ car trottinette بهيم حصان حشيكم وكذا، يتصرف يروح على روحه. علاش كان الزوالي هو يدز في ال car ومسكين ويعلم به كان ربي؟ الكادر العادي والزوالي. يعني مشاوش وطلعوا انت موظف، هما اللي مقطعين، هما اللي يجيبوا في الخدمه. تي في الاخر تي مدير عام يجي يخدم لك راهو نص نهار يا عباد، ل 11 نتاع الصباح ويروح من 3 نتاع العشيه، ماضي ساعتين. والوقت هذاك اللي يخدموا نتاع جريدة ونتاع قهوه، ماهوش في بيرو. حكاية فارغة راه الريق هذا الكل نعرفوه. ولذا يا خويا الناس كل تستوي رواح. انت شوف تشاد وشوف الصومال وشوف رواندا وشوف غينيا وشوف ما نعرفش انا الكونغو، رومانيا كيفاش كانت. تحبوا زيادة في الشهرية وزيادة في الشهريه، تي وين طالعين اخويا للسماء بزيادة في الشهريه؟ تي ما فماش فلوس في البلاد، قالك ما فماش. يعطونا خويا شطر شهرية نرضاو. المهم خويا يتفاهموا مع ستاق، يشوفوا الدوله. انا من رايي كي الضوء يولي تخلص شطر، تخلص بال économie. تعرف بال économie عندك كيما نقولوا خويا، عندك كرهبتك، تحب البلاد تنجح، عندك كرهبه تستاهل خويا قداش انت تخدم بال kilométrage. خويا يعمل قداش تخدم انت في الشهر وتمشي وتجيب كرهبتك، يعمل لك كوتا معين، 100 لتر، 80 لتر، تخلصهم هذوم فلوسك، تفوتهم ما عادش تاخذ l'essence. الضوء كذلك، الضوء يشعل في النهار في الدولة، يشعل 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 في الشارع ولا في الدار، تلقاه يخدم ستاق دوك la prise، يخدم يخدم في الليل يبات يشعل الضوء. رزق البيليك ما يخلصش ما يخلصش. تي احنا نتهردوا فيه الضوء، تي احنا كي نخلصوا كي تجيك فاتورة تدخل بعضك، تلقاك في الروج في البنك ويعلم بك الربي، وامورك تعبه وتزيد تخلص. تي وين ماشيين اخويا؟ يا خويا خليه الراجل يخدم على روحه وخليه بلادنا ان شاء الله ربي يعطيها الصلح، وان شاء الله ربي يفرهدها بلادنا يا ربي والله العظيم. خلي طريق الامور تسيبوا، يزونا من dégage ويزونا من كذا يا الاحزاب، تخلونا رايضين. تي وين تي هاي معروفه، تي هو الراجل شد خويا وكلها راكشه، البلاد راكشه الحمد لله. قداش وقداش عنده ما ضربش الارهاب، الحمد لله يا رب. معروفة الحكايه، ريت معروف معروفه. شيء قيس سعيد ريتو ركحت البلاد رايف والله. هو في بعد بن علي الله يرحمه وينعم، نعيشوا في رياض وفي امن وفي امان وشيخين ونصبين واكلين شاربين عاملين جو. خويا طرابلسيه صحابيا يضرب في امور وهذاك امور، اما شيخ التونسي شيخ. ما كانش الغلاء كيما توا يا صاحبي، راهو ياسر توا، راهو ماهيش normal راهو. وراهو كان مش باقي انتم شادين اي رئيس ما ترضوش عليه، ولا رئيس حكومة ما ترضوش بيه، ولا كذا ما ترضوش بيه، ولا مفتي ما ترضوش بيه، راهي البلاد باقي ماشية داخله في حيط. 13 سنة الزحي وين ماشي؟ شوفوا مصر كيفاش ولات، شوفوا مصر كيفاش ولات، تريقلت الامور. السيسي جابهم للثني، الشعب شيخ d'accord دو. الصومال، اثيوبيا بلاد المجاعه، شوف كيفاش ولات من الدول الغنية صحيح. راهو زيد شيء شوية من الشعب، راهو الشعب يلزم يقف شوية هكايا وكذا، والناس الكل توعي رواحهم ونخدموا خويا، خلينا نخدموا على رواحنا بجاه ربي، نخدموا على رواحنا وخلي بلادنا تقف. علاش قعدنا فضيحة قدام الدول العربية وقدام l'Europe وقدام واحد؟ ولادنا تهج ولا تفاصع خويا، وظيفة عموميه مسكره، تي منيش؟ وفماش فلوس في البلاد، منيش؟ من السراق. الى متى باش تسرق السراق هذه؟ كاو خويا نخدموا وليداتنا، وليداتنا مشات هجت، مشات وليداتنا، ولادنا هجت ولا جينا لا فارقه احنا مرحبا بهم اخويا، لكن تكون وضعيتهم زاده مريقله. اللي وضعيته مريقله يجي خويا مرحبا به، افريقي، يهودي، رواندي. احنا خويا بلادنا تونس بلاد مضيفه برشا، بلادنا احنا مكرمين ومضيافين ياسر ياسر يا خويا. وبجاه ربي راني غير هكاك حبيت نتكلم على حسب، مانيش سياسي ومانيش حتى شيء من الشيء اللي نشوفه فيه في التلفز وفي كذا وفي كذا. ان شاء الله ربي يصلحها، تمشي على خير البلاد هذيا، وان شاء الله ربي معانا، وخليه الراجل يخدم على روحه، وخليه دولتنا تخدم على رواحها يا خويا، وشوفوا حل surtout هذه نعرفش l'économie تاع البلاد خويا. اللي عنده حاجة نقص نقص، نحي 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 خويا نحي كراهب ادارية ودرا شنو، واللي في ستاق يضرب الضوء بلاش، واللي في الصوناد يضرب في الماء بلاش، واللي في ال cheminot يركب بلاش وكذا. ما تهرد فيها كان مسكين يخدم في ادارة normal، كل شيء خلص، خلص الضوء، خلص الماء، خلص ال train، خلص ال car، خلص السقط، خلص خلص ديما خلص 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 في الروج. ويمشي البنك لا ما نعطيوكش، يموت شر. تي البنك انت خرجته في الروج اعطيه اخويا، خليه مادام يخدم اعطيه. تي انت كبنك اعطيه، تي بنك تخدم فلوسنا نحن، اعطيه اخويا، اعطيه فلوس. شنو تلقاه في الروج مليون ولا 500 ولا 600، طالب 50,000 يقول له لا بو عائلة نتاع انت علاش مالا تعطي فيه في قرض؟ انت تبلع وتخنقوا لهنا، تخنق فيه انت لهنا. انت بنكاجي تلقاك البنكاجي تلقاه في الروج 30 مليون و20 مليون ويعطوا لبعضهم، صح حاجتك خذ خذ خذ، والزوالي يتهرد. تعيب راهو، حرام راهو. الناس كل راهو كي بعضها، راهي كلنا سواسية، راهو كلنا مسلمين، كلنا نقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. الناس كل تشاهد وتوحد. نهار اخر الحساب عند ربي، نهار اخر، نهار الوقف، الحساب عند ربي سبحانه وتعالى. راهو الناس كل تاخذ اللعب، لا الناس كل اللي عمل يخلص. سيبوه خليه يخدم الراجل على روحه، سيبوه خويا، سيبوه خويا الرئيس خليه يخدم على روحه. كل حد يستكفى بروحه، كل واحد يستكفى بروحه، خليه يخدم على روحه، موش مدخلها في حيط البلاد. والله لا صار، واقسم بالله الشعب ياكل الزلط كما قال المصري وياكل الحجر ديما مع صعيب. نحبوه الله غير نحبوه، انسان ما عنده ترهدين، لا عنده حتى شيء، مع احتراماتي الكلمة هذه، يحبوه واضح. وسيب علينا، خلينا خويا وكهو شيء تخليه يفلقت حوايجه ويقطع والديها، مش لعب. برا نهاركم طيب وربي معاكم واعملوا عقولكم في روسكم يا الاحزاب، اعملوا عقولكم في روسكم يا الاحزاب، اعملوا عقولكم في روسكم يا المتحزبين، يا المعارضين، اعملوا عقولكم في روسكم. d'accord؟ كي باش تعارض، عارض على حاجات في الدولة اخرين، عارض على الكراهب، السيارات الاداريه، وعارض على اللي تضرب ببلاش، وعارض على اللي تركب ببلاش، واللي يتعدى في l'autoroute ببلاش، فهمتني؟ هذه عارض وكيك تو تمشي البلاد محلاها، والناس كل نخدموا ونحطوا لحمه واحدة. برا السلام عليكم وربي معاكم وربي معانا وربي يمشيها على خير البلاد. واضح.